كما جاء في حديث المسور التنصيص على أن الكاتب الوحيد في صلح الحديبية هو علي، فما أجمل في رواية فسر في رواية أخرى.